طارق السكتيوي. بصراحة مدرب اللي بصراحة ما عمرني شفت شي مدرب بحال هذا السيد. الاخلاق والاحترام والتواضع، في ظرف وجيز قدر يصنع التاريخ، حقق ميدالية وحقق كاس افريقيا ودابا بطل كاس العرب. اش بغيتو؟ مدرب متكامل، عزيز عليه الخدمة وتيطبق داكشي اللي عنده والاخلاص في العمل، تبارك الله عليه. بصراحة هذا مدرب ديال المنتخب الاول قريبا، وإلا شرف عليه غيتسناو الالقاب، حيت الخطط اللي لعب بهم راه ما كيتشابهوش. الطريقة باش لعب في الاولمبيات ماشي هي الطريقة باش لعب في كاس افريقيا، وماشي هي الطريقة دابا اللي لعب بها في كاس العرب وجاب هذا اللقب. بصراحة كتستمتع ملي كتشوف شي مباراة فيها هذا القائد ولا هاد الاسطورة. بصراحة ما عندي ما نقول، مدرب واعر، برافو عليه.